كل يوم كيف كيف، كل يوم كيف كيف. شحال ما يديرها يا ربي. عندها 40 عام، هي كانت عندها 20 عام كانت تتقلش، جاوها الخطابة غير لاني صغيرة لاني صغيرة، هبطت من كبرت ولات جدره. المكتوب مازال ما جاش، بالك ما لقاش transport، ما لقاش clan، ما لقاش طاكسي، رجع à pied، جاي marche arrière. هو انا علاه كل يوم نقل عليها كذبه. دوك الصورة جاها كاش كلمة حلوة ونكلمها سير الله وسلم. لا محمد هذا يدو يا ودي، علاه راكي تبكي؟ علاه؟ على بالك راني نبكي؟ كاع في الحومه البنات تزوجوا غير انا راني نشبك في هاد الدار، عايشه بتمويزه، هذا الثالث من الصغار وانا اللي قاعدة هنايا. هادو ما كاتب الله يا بنتي. شو جبتك واحد الخبر يفرح. شوالا؟ شاكيرة هذيك اللي تغني عندها 40 عام، ادت واحد ولا 26 عام، ومادونا 52 عام ادت راجل ولا 22 عام، وصباح شو قال صباح تتزوج 75 عام ادت واحد ولا 35 عام. ها ما تزعفيش يا بنتي، عندك 40 عام مازال ما تزوجتيش. انت يا سي راجلك راه يقرا سنة خامسة وغدوه عندها فرض في الاملاء، طلبي لها ربي ينجح.